الروز. مساء الانوار احبابي، مساء الخيرات، مساء العز والهنا. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وكل اموركم بخير يا ربي. يا درا واش حوالكم؟ انا الحمد لله في نعمه. اليوم راني فرحانه بزاف بزاف. جيت نشارك معكم هذا الروتين الجميل اللي داخله فيه حاجه جديده، واللي هي اكل ابنتي الحبيبه. اليوم على بركه الله بديت لها في الاكل. على كل حال ماشي بديت لها اليوم، بديت لها 3 جور اللي فاتوا. بديت لها بالسناريه او الجزر، وكلت لها 3 جور، واليوم عاودت بديت لها في الجريوات الثانيه حنديرها لها 3 جور. وجربتها لها وعجبتها وكلتها والحمد لله. غليتها هكا في الماء برك، ما درت لها لا ملح ولا حتى حاجه، درت لها زيت الزيتون فقط. طيبتها ودرتها بالبراميكسور وكلتها لها شغل عصيده، والحمد لله كلات لي منها. ولا هنا نكونوا دخلنا في مود جديد وروتين جديد في روتيناتي اليومية. يعني راح يكون عندنا روتينات جدد خاصين بالأطفال، يعني الأمهات يبقاو يتابعوني، خاصة الأمهات الجدد واللي ولادهم قريب يبداو ياكلوا. تابعوني باش نشوفوا راح نمد لبنتي تاكل منها، تستفادوا نتوما معايا. والحاجه اللي ما نعرفهاش نتمنى تنعتوها لي، كاش ما نغلط ولا حاجه نعتولي ونتعلموا من بعضنا. بعد ما وكلت بنوتي حبيبتي رحت نوجد الفطور. هاني جبت لكم الوصفه تاع المطلوع اللي وعدتكم بها. لهنا عندنا 4 كيسان سميد وكاس فرينه مع رشه خفيفه تاع السانوج اذا تحبوه طبعا. نخلطوهم هكا مليح مع بعضهم، ومن بعد نروح ندير نص كاس ماء دافي فيه مغرف كبيره خميره الخبز، ومغرف كبيره سكر، ومغرف كبيره خل. وفي العجين نضيفوا 2 مغارف زيت، وكيس خميره الحلويات تقدروا تستغناو عليه. بعد ما تخمر هذيك الخميره نروحوا نفرغوها فوق الدقيق ونلموا بها الخليط تاعنا تاع السميد، ومن بعد نوليو نلموا العجين بالماء دافي حتى نتحصلوا على عجينه متماسكه. نعجنوها مليح مليح، ومن بعد نجيبوا نص كاس حليب دافي او كاس غير ربع حليب دافي، ونطلقوا بها العجينه تاعنا، يعني نريقوا هكا كما نقولوها بشويه ونعجنوا. لازم الكسره تكون معجونه مليح مليح باش تجينا خفيفه وتجي طريه قطن. نعاود لكم الوصفه. عندي 4 كيسان سميد، كاس فرينه، كيس خميره حلويات، و2 مغارف كبار زيت. هادو تحطوهم مع بعضهم اكوتي في جفنه ولا قصعه. ومن بعد تجيبوا كاس ديروا فيه نص كاس ماء دافي، فيه مغرف خميره الخبز، مغرف سكر، مغرف كبيره تاع الخل. هادو تخلطوهم مع بعضهم وتخليهم يخمروا. بعد ما تخمر هذيك الخميره تجيبوا تفرغوها فوق السميد، تخلطوها، ومن بعد تجيبوا شويه ماء دافي تلموا العجينه تاعكم حتى تولي عجينه نورمال، عجينه كيما تاع الكسره، وتعجنوها مليح مليح. بعد ما تستعجن زيدوا تجيبوا نص كاس حليب دافي وتريقوا هذيك العجينه وتعجنوا شغل، تحطوا الحليب بشويه وتعجنوا في نفس الوقت. الملح حتى تضيفوه في هذه المرحله. بعد ما تريقلوا العجينه تاعكم تستعجنوا كلش، تجيبوا شويه ملح تحطوه وتطلقوه بشويه حليب وتدخلوه في هذيك العجينه مليح مليح. ومن بعد تزيدوا لها 2 مغارف زيت تدخلوهم فيها مليح مليح،
وتقطعوها على 4 وتخليوها تخمر مدة 20 دقيقة حتى نص ساعة على حسب الجو، وتروحوا طيبوها. هذا مكان. كملوا معي الفيديو للنهاية باش نشوفوا النتيجة مع بعض. واللي تجربوا تكتب لي في لي كومونتير بلي جربتوا والنتيجة كيف خرجت لها. والان حبوباتي نروحوا نوجدوا الفطور مع بعضنا. راح ندير فلفل محشي. هادو 2 حبات تاع البطاطا لقيتهم زايدين، هيا قلت نديرهم. وعلاه لا خاطر خفت شيخي ما ياكليش الفلفل هذا الملون، قلت نزيد هادو الحبات تاع البطاطا. انا شيخي ماهوش ياكل شويه برك يشبع. المهم فتحت الحبات تاع الفلفل لهنا، نحيت هذا اللب تاعهم نرميه ونخلي الفلفل فارغ. ندير له شويه ملح وندير له الحشو تاعو. الفلفل هذا الله يبارك كبير، يعني اللي ياكل حبه يدوخ، ما فيهاش نقاش، اللي ياكل حبه يدوخ. لهنا كنت وجدت كامل الامورات تاع الحشو حطيتهم قدامي هكا باش ما ننسى ولا حاجه. واش نحتاجو لحم مرحيه ولا سكالوب مرحي، نتوما مقدوركم. انا كانت عندي شويه لحم مرحيه خلطها مع سكالوب. عندي قيمه 5 مغارف روز، عندي حبه بصل كبيره راح ندير بها لاصوص طوماط وندير بها الحشو. عندي دبشه ومعدنوس، وعندي توابلي المفضله اللي هي راس الحانوت، الفلفل البارد والفلفل الحار، وعندي الصفار بيضاء والثوم. الثوم حطيت لها شويه ملح باش نهرسها، ومغرف صغيره تاع الخردل. ونروح نضيف باقي المكونات فوق هذيك اللحم. اللحم وسكالوب بيناتهم تقريبا 150 غرام حتى 180 غرام، يعني تقريبا عندي 400 غرام تاع اللحم مرحيه. انتوما تحبوا ديروا سكالوب وحده مرحي، تحبوا ديروا اللحم وحدها مرحيه. لهنا البصله كما قلت لكم راح نقسم من نص الحشو والنص باش ندير لاصوص طوماط، ونضيف التوابل شويه شويه والملح اكيد. نخلط كامل المكونات مع بعضهم ونروحوا نحشيو الفلفل تاعنا. نتوما تقدروا ديروا اي نوع من الخضار كيما جريوات كيما طماطم كيما بطاطا. حشيو الخضار اللي حابينهم. انا حبيت ندير فلفل برك، علاه خاطر الفلفل تاعي راهو كبير. ثم كون نزيد خضره واحده اخرى راح تجيني كونتيتي كبيره. ديجا كيما هذا الفلفل رانا كلينا فيه يومين، فطرنا به اليوم الاول واليوم الثاني، يعني اليوم الثاني كيف ضرنا هذا الفلفل ما درناش دوزيام بلا. شوفوا الله يبارك الحبه وشحال كبيره، راهي بير ترفد ما ترفد من الحشو. الحشو هذا ما كفانيش، عاودت زدت درت حشو واحد اخر. فضلت لي حبه و2 حبات تاع البطاطا مش محشيين، يعني ما كفانيش الحشو. عاودت رحيت شويه سكالوب وحشيت به. شوفوا الالوان رائعه ما شاء الله، تحفه. وصدقوني جات بنينه بزاف بزاف، يعني ديما نقول لكم صدقوني جات بنينه، صدقوني والله جات بنينه صراحه، جات بنينه تاع الصح. ولا انا باش نزيدوا نبنوا الفلفل تاعنا تاع الصح لازم نقليوه هكا باش نضمنوا باللي الفلفل طايب، والحشو تاني نضمنوه باللي صح طايب، ويزيد يمدلنا نكهه واحده اخرى. نقليوه هكا شويه في المقله ونروحوا نديروه في البلاطو تاع الفور. هادو الفلافل شدهم في هذاك الدب هذاك راهو جايين كيف هو عراض والان راح نحطهم في هذا البلاطو، نخليهم في هذا البلاطو. في نفس المقله راح نخدموا صوص طماط. دير شويه تاع البصل،
معلقه طماطم، سنينه ثوم، دبشه معدنوس اللي ما استغناش عليهم، قيمه مرق كبيره طماطم. ضيفوا شويه جامبو، فلفل بارد، راس الحانوت، فلفل حار، ونخلط. ونروح نمرق بماء دافي، يعني راح تكمل طيابها في الكوشه. نخليها تغلي برك تهز الغليه وراح نفرغها فوق الفلفل هذاك. من جهه خلاف نخلي لاصوص طماط تاعي توجد، ونروح ندير سكالوب نقطعوها كمرسوات نحطو في المطارق تاع الشوا. ندير سكالوب مقطع وشحمه مقطعه وطوماط سوريز، ما ندير لهم والو، درتهم هكاك برك ودرت لهم شويه ملح، لازم نملحو سكالوب مليح مليح باش يجينا بنين، ودرتهم في المقله. هذا مكان صدقوني جا كانه تاع برا، خاصتني الجمره برك يعني شغل نشعل الجمره هكا ونحطها فوقهم باش تطلق لي ريحه الشوا. انا كنت حندير الجمره هذيك تاع الاخر تاع البخور، وخفت تطلق لي ريحه مش مليحه، ما درتهاش، استغنيت عليها وكوميم وجا بنين كانه تاع برا. خفت في متستاف هذا يدي لي الوقت، مي ولا ليه كملتهم. درت يا ربي 9 مطارق ولا 10، والله غير فطرنا وفضلوا 2 مطارق. على بالي درك كاين اللي يقولوا لي وين راحت الشربه دارتها عجوزتي لتحت، يعني طيبتها عندها. كنت راح نصورها لكم ومن بعد ما كفانيش الوقت، وزدت نسيت صراحه. وصلت حتى الطنجره باش نصور لكم، والتليفون كان في يدي. ومن بعد جا شيخي جاي داخل، شغل حشمت نرف التليفون قدامه، انا ما نصورش قدام شيخي صراحه باش تكونوا متفاهمين. حشمت نرف التليفون قدامه، ايا زعما سنيتو حتى يخرج، ومن بعد نسيت ايا ما صورتها لكمش. جات ثاني واحد الشريبه تسخف. ولا هنا سكالوب هذا اللي درته في المقله راح ندير لكم به ميني تاكو. صدقوني هذه الوصفه كنت جربوها راح توليو تعتمدوها. شوفوا سهله وبسيطه وبنينه. درت صدر سكالوب مع نص حبه بصل كبيره ودبشه ومعدنوس، هادو رحيتهم مع بعضهم في لاشوغر. يوم بعد خليتهم تقلاو، كي ناضت طيب مليح مليح ضفت لهم التوابل، فلفل حار، فلفل بارد، راس الحانوت، وضفت مغرف صغيره تاع لا موطارد، مغرف صغيره تاع الهريسه، والملح. زدت لهم تاني كاس تاع الماء باش يطلقوا لي التوابل هذوك. كي نضيف الماء التوابل هذوك راح يطلقوا من الماء هذاك ويتخلطوا لي مع سكالوب، يعني يدخلوا لي في سكالوب مليح مليح. بعد ما طابت ضفت لها كريم فخاش وفرماج، خلطتهم مليح مليح مع بعضهم حتى يعني فوق النار حتى بدا ينشف شويه الخليط. فوالا لهنا كريم فخاش وفرماج، خلطتهم مليح مليح مع بعضهم. زدت شويه النار خليتها تشرب لي مليح مليح. طفيت عليها خليتها تبرد شويه ورحت نعمر بها خبز الطاكوس تاعي. الخبز شريته ما خدمتوش، صدقوني جابنين بزاف بزاف. هذه الوصفه مليحه للناس اللي يخدموا لي كوموند، تقدري تولي تعتمديها في هكا كي ديري مثلا لي ميني طاكوس تخدمي بها. فوالا لهنا درت هذا التطبيقه، نحيت الزوائد، شغل جاتني كيما الحبه تاع البوراك العنابي هكا زعما في الشكل تاعها. وجدت الحبه تاعي كامل، جوني 5 حبات، وراح درتهم في المقله الكاري تاعي، يعني ما استعملت لا بانيناز ولا حتى حاجه. الفلفل لهنا راهو قريب يوجد، يعني ندير له تحميره من فوق وصاي. وهذا هو المطلوع تاعنا، عجوزتي راهي طيب فيه وجاني مطلوع يهبل حوحو يشكر روحو. والله اول مره نخدمه. كيما قلت لكم انا المطلوع ما نشتيهش كي كنت يعني هكا، ما نشتيهش كان يجي ناشف يعني كي كنت ناكله من قبل. مي عجوزتي تخدمه بهذا الطريقه يجي طريق طن. شوفي تاكلي ما تشبعيش منه، خاصه كي يكون سخون.
درنا جربوه ورجعوا لي بالخبر، واول مره نخدمه ونجح لي، وراح نولي نجربو شحال من خطره هكا باش يولي ينجح لي دائما باذن الله تعالى. لهنا درت شويه زبده في هذه المقلاة الجميله، وراح نحط الطاكوس تاعي يتحمر، ياخذ لي هذوك الخطوط الذهبيه ونحيهم. لهنا كنت راح ندير لهم هذاك الورق، ومن بعد عجبني الشكل تاعهم هكا سامبل جايين شغل مستطيل، عجبوني ما حبيتش نديرو، خليتهم هكاك. في فيديو نهار اليوم رانا مستفيدين من شحال من وصفه. درنا المطلوع، درنا فلفل محشي، ودرنا طاكوس، ودوك نديرو في النهايه تحليه. التحليه باش نكون صريحه معكم شكلا عجبتني، امي ذوقا ما قنعتش بها. وهذا هو التقديم. درت شويه سلطه في هذا البلاطو وطوماط شوريز وقدمته. ان شاء الله يكون نال اعجابكم هذا الفيديو. انا ديما نهار نكون راح نصور ديما نكون مزروبه. هذا الفيديو تاني صورته الهف، وفي النهايه كملت وبقيت نستنى في المغرب يأذن. بقات نص ساعه باش أذن المغرب، والحمد لله. المهم كملت لكم الفيديو وصورت لكم النتيجه، ومن بعد أذن. هذه الحبه اللي زدت لها الحشو، قلت لكم ما كفانيش الحشو، واسترحيت شويه سكالوب ودرت لها الحشو. هذيك الحبه الاورانج هي اللي زدت لها الحشو، يعني عاود خدمته لها من دارا وجديد. فوالا كما قلت لكم الحبه تاع الفلفل جات كبيره، قسمتها على النص، درت لها دبشه ومعدنوس قارص، حطيت لاصوص هذيك من فوق. وهذا هو الفطور تاعنا. الشربه راهي عند عجوزتي، يعني انا الفطور تاعي نهبطو ونهبط نفطر مع عجوزي وشيخي. سقستني وحده قالت لي واش شيخي زوجك ولا اب زوجك؟ شيخي معناتها اب الزوج تاعي. اي فوالا هذا هو الفطور، وجابنين بزاف وان شاء الله تجربوا طريقتي في هذه الوصفات ويعجبوكم. ماذا بيا اي حاجه تجربوها اكتبوا لي في التعليقات بلي رانا جربنا الحاجه الفلانيه ونجحت لنا هكا باش تشجعوني. لهنا كنت نستنى في المغرب يأذن، كنت عطشانه ميته بالعطش. مع أذن شربت ديريكت الماء والغازوز. ولهنا بعد ما فرز اموراتي سيخت الكوزينه، غسلت الماعين، جا وقت التحليه. انا توجور التحليه تاعي نخدمها من 12 الفوق ولا من 11 الفوق. لهنا راح ندير لي كراب. لهنا كنت نوجد في الحوايج اللي راح نخدم بيهم. عندي 120 غرام فرينه، حبه بيض، 70 ملي حليب، 2 مغارف زيت، قرصه ملح ومغرف صغيره سكر. لهنا كنت نخدم فيها التحليه وما على باليش كيفاش راح ندير لها الديكور تاعها. راني نخدم ومن بعد في النهايه نشوف كيف ندير لها الديكور ولا كيف راح نشكل الحبات تاع الكراب هادو. كما قلت لكم البنات بصراحه ما عجبتنيش في الذوق. انا مديت لكم يعني الطريقه، وانتم تقدروا تضيفوا لها اضافات قادر انتم تعجبكم، مي انا جاتني شويه. حطوا كامل المكونات مع بعض وخلطوه غير بالفوي، خلطوه حتى يتجانس كامل الخليط. ومن بعد انا ضفت منكه الفراوله، يعني ضفت العروم تاع الفراز. ومن بعد نروح نصفي هذاك الخليط من الشوائب هذوك اللي يبقاو لنا. كاين التكتلات تاع الفرينه تاني يبقاو في القاع، لازم تصفيو الخليط تاعكم. ولهنا كنت دهنت المقله تاعي بشويه زبده ونجي نطيبهم هكا باش ما يلصقوليش في المقله. والمقله هذه طيب على الكيف، ما لصقت لي ما والو.
اني حابه نبدل الاسم تاع القناه. اقترحوا عليا اسماء للقناه، خليوا لي هكا مثلا كل وحده تمدلي اسم، وانا نخير وين اسم اللي يقنعني 100% يعني، ونديرو في قناتي. نبدل اسم روتينة عروس جديدة، نديرو اسم واحد اخر. اللي عندها فكرة هكا ولا اسم يكون باهي تخلي لي تعليق وانا نخير الاسم من التعليقات. لا علينا، لهنا راح ندير الكريمه اللي راح نديرها في الكراب. عندي درت بهذه الصحينه صغيره برك كيلة كريم شانتي، كيلة غير ربع كريم فخاش، ونص كيلة ماء بارد. نطلع الخليط كامل مع بعضه ونعمر به. نتوما تقدروا ديروا اي نوع تاع الفواكه في هذا الخليط، راح يمدلكم نكهه بزاف بنينه. ولا هنا الحبه الاخرى هذه راح نطيبها على وجه واحد، باش الوجه الثاني ما يديرليش فيها دوك النقاط هذوك تاع الطياب، ما يجينيش فاسد، يعني يجيني ليس ويجيني لاكولار تجيني باهيه. هذا الوجه راح نخليه باش نديره هو الوجه تاع الموديل هذا اللي راح ندير. راح نحشيه بالفراز والبنان. شوفوا كيفاش ندير هذا الوجه اللي طيب نخلوه هو الداخل. وكنت قطعت حبه تاع الكراب، لهنا الكراب دارت لي 3 حبات، كنت قطعتها هكا دوائر ونحط هذه في الطبسي هكا. ندير شويه كريم شانتي هذيك اللي خدمتها طلعتها، ونضيف حبه هكا، نضيف الفراز، ومن بعد نزيد نضيف البنان، وهي رايحه حتى نكمل الحبه تاعي كامل. شغل جات كانها اون طاغت صغيره ولا حبه باتيسري، جات بزاف باهيه شكلا. وهذا هو الشكل اللي درته. درت كريم شانتي من فوق ولميت هذوك الحواف ولا هذوك الجوانب، لميتهم ولصقتهم بهذيك الكريم شانتي. درت حبه فراز من الفوق وقدمتها مع الفراز والبنان. هذه يا حبايبي، هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون نال اعجابكم وتكونوا استفدتوا معايا من الوصفات. لو كان وصفه واحده، وخاصه الوصفه تاع المطلوع جربوها على ضمانتي، وباذن الله تعالى راح نجربوها مش راح نزيدوا نستغناو عليها. لهنا ما بقى لي نقول لكم غير ما تنساوش تدعموني بجيم او كومنتير، واللي ما هيش مشتركه في القناه تضغط على زر الجرس هكا باش يوصلك كل جديد. ونلتقي في الفيديو المقبل ان شاء الله. مع السلامه، باي باي.